السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. زي ما شفنا مع بعض في الفيديو اللي فات كنا عملنا السطح بتاع الترابيزه ديت، وفي الفيديو ده ان شاء الله هنستكمل بقى الترابيزه بتاعتنا، وكمان هندهنها وهنشرح بالتفصيل كل حاجه عملناها ازاي علشان تطلع معانا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. اول حاجه جبت القرصه اللي كنا عملناها في الفيديو اللي فات، وابتدي بقى اصنفرها بصنفره ناعمه كده، لان اخر مرحله وصلنا ليها ساعتها كان اننا ادينا لها وش سيلار بس. فبصنفره ناعمه بقى 1000 او 1200 هنبتدي ننعم سطح الطاوله تماما، ونسيبه لحد ما ننتقل لمرحلة الدهان فيما بعد. ودي طبعا القرصة بتاعتنا بعد ما صنفرناها ومسحناها تماما. هنبتدي بقى نجيب الرجول اللي هنستخدمها في الطاولة بتاعتنا، ودول 4 رجول مخروطين كده بشكل مسلوب كده. وكمان كنت مجمع الخشب ده في بعضه كده، ما بين كل قطعتين سويدي قطعة زان بالشكل ده. والقطعة العريضة ديت هنستخدم منها الرؤوس بتاعة الترابيزة زي ما هنشوف مع بعض في الفيديو إن شاء الله. فهنركن بقى دول على جنب دلوقتي، ودلوقتي ننتقل للمرحلة اللي بعد كده، إن إحنا هنبتدي نعمل النقر اللي هيكون في ال4 رجول. فهبتدي أجيب القاعدة بتاعة الماكينة اللي كنا عملناها لمسح الخشب، وهنشوف هننقر الخشب بتاعنا عليها إزاي، علشان طبعا ما عنديش منقار. وكمان الرجل بشكل دائري، فهنعملها بطريقة سهلة جدا على الماكينة دي إن شاء الله زي ما هنشوف دلوقتي. فأول حاجة هنعملها إن أنا هاخد علام كده مظبوط من الناحيتين على نفس المقاس علشان ما يكونش فيه أي شطرة. وهبتدي أثبت القطعتين دول في الرجل علشان أقدر أمسكها في القاعدة بتاعة الماكينة زي ما هنشوف دلوقتي. وظبطت السنتر بتاع الرجل نفسه إنه يكون على الاتجاه بتاع العلام من الناحيتين. وببنطة 18 ملي هبتدي بقى أنزل واحدة واحدة كده. فقست عرض القطعة دي وكان حوالي 6 سنتي ونص. فهبتدي أخد العلام من فوق كده علشان يحدد لي النهاية بتاعة النقر بتاعنا. وفي كل مرة كنت بنزل 2 ملي كده علشان طبعا ما أحملش على الراوتر ولا البنطة، والنقر بتاعنا يطلع مظبوط تمام. ولحد ما ننزل بقى لعمق حوالي 2 سنتي ونص أو 3 سنتي. وكمان عملت ال4 رجول بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. وهبتدي بقى أحط الرجول قصاد بعض كده علشان أحدد طول القايم اللي هنستخدمه بالشكل ده كده. وعلشان أحدد المقاس بالظبط جبت قطعتين خشب كده، وهخبط واحدة شمال واحدة يمين. وبعدين هقيس طول قطعة الخشب دي وهزود عليها المسافة اللي هتركب في النقر اللي عملناه. وحددت بقى الطول المناسب للقايمين بتوعنا، وهبتدي أقطعهم كده بالشكل ده. تمام جدا، قطعت القايمين كده وركبتهم بالطريقة دي كده. هبتدي بقى أحدد طول الروس بتاعتنا اللي هنحتاجها. وأخدت المقاسات بتاعتنا، وبعدين بزاوية قايمة بقى أخد علام وأقطع الراسين زي ما هنشوف دلوقتي. تمام جدا، قطعتهم كده بالشكل ده. وهبتدي بقى أعمل كيرف كده في الراس عشان حبيت إن يكون شكلها مختلف، لأن طبعا الطاولة بتاعتنا أو سطح الطاولة متثبت في العالي زي ما شفنا مع بعض في أول الفيديو. فعملت كيرفات كده من الشمال ومن اليمين، وبالأرقط بقى نبتدي نشيلها بالطريقة دي كده. تمام كده، خلصناهم بالشكل ده. وبعدين بقى نروح للرجول بتاعتنا. وطبعا لو لاحظنا هنا ان نهاية الحفر بشكل دائري، يا اما بقى كنت اعدلها بالازمين، ولكن الاسهل ليا ان انا اعمل كيرف كده ببنطة ربع دايرة بالراوتر زي ما هنشوف دلوقتي. وهتجمع معانا بقى على نفس الفتحة بالظبط، وهيكون شكلها كمان ممتاز جدا زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. فبالراوتر كده هعملهم كده بالطريقة ديت. وطبعا زي ما شايفين بقى شكلهم احلى كتير من الاول. وكمان النص دايرة دي هتطبع معايا على الحفر بالظبط زي ما حضراتكم شايفين كده. شكلها شيك جدا، وكمان التقفيلة مجمعة معانا بالظبط. وكده بقى نبتدي نغري الشغل بتاعنا ونسيبه ينشف لحد ما يشد تماما. فابتدي احط بقى الغرة بكمية مناسبة كده، ونجمع بقى كل الشغل بتاعنا بالطريقة دي.
تمام جدا، جمعناهم كده بالشكل ده. ابتدي بقى اصنفر الرجول تماما علشان لما نقفل الشغل بتاعنا يكون متصنفر تماما وما يتعبناش بعد كده في الصنفرة بعد التجميع. تمام جدا، دي طبعا القطعتين اللي كنا عملناهم اللي هناخدهم هنا كده. وانا بصراحة حبيت يكون شكلهم مختلف، فعملت زاوية كده بميول شوية، مش زاوية قايمة تماما، علشان تديني نفس الفتحة بتاعة الرجول من تحت. واخدت علامة على بعد 5 سنتي. طبعا انا في البداية كنت هعلم النقر ده على الرجل من ناحيتين واعملها بشكل عادي خالص واثبت الطاولة او اثبت القرصة من فوق عادي جدا، ولكن حبيت بصراحة ان يكون شكلها مختلف ويكون شكلها شيك كده. فحطيت كده بقى بكمية مناسبة وحطيت نقطتين سوبر جلو كده، وهثبتها بزاوية قايمة بالشكل ده كده. دي كمان ثبت للناحية التانية وشوية بقى مصلب كده علشان يشدوا معانا. وببنطة 3 مللي بقى هبتدي أعمل ثقوب كده علشان أربط لها مسامير، ولكن هعمل ثقوب الأول ببنطة 8 مللي، غطسة حوالي سنتي كده علشان هداري الكلام ده كله بكوائل بعد كده. تمام جدا، نبتدي بقى نلفها من الناحية التانية ونثبت القطعة التانية. وطبعا كلنا عارفين إن سعر الخشب زاد جدا، وحابب أقترح عليكم فكرة كده وتقولوا لي رأيكم فيها. إن لو أي حد من المتابعين طلب أي حاجة زي كده إن شاء الله هنفذها له وأبعتها له شحنة لحد المكان اللي هو فيه. فقولوا لي لو الفكرة دي عجبتكم إن شاء الله ننفذها. اكتبوا لي تحت رأيكم في التعليقات، وإن شاء الله نشوف ردكم إيه وننفذه إن شاء الله. وأهم حاجة تعمل لايك للفيديو ده لو عجبك. تمام جدا، ربطت الجنب التاني بالشكل ده. ودي القرصة بتاعتنا بقى هنثبتها من فوق بالشكل ده، ولكن خلونا نداري المسامير بتاعتنا بالكويل الأول. وعملت الكويل من خشب الزان. ولو لاحظنا هنا أنا ما بحطش المنشار مباشرة على القايم بتاعنا علشان ما يجرحش الخشب، بسيب ملي أو 2 ملي كده وبقطع من بعده. وبعدين بالصاروخ بقى ابتدي أصنفر كل الكلام ده ويطلع معانا شكله مظبوط تماما. زي ما حضراتكم شايفين كده بالصاروخ كل حاجة بتتشال وبتتساوي تماما. وببنطة ربع دايرة بقى هبتدي أعمل الرجول بتاعتنا من فوق كده علشان يكون الملمس بعد التشطيب يكون ناعم وما يكونش حاد. فكسرت السواك كده ربع دايرة بالشكل ده. وكمان القوايم بتاعتنا عملتها ربع دايرة من فوق. والقطعتين اللي من فوق دول من خلالهم هبتدي أثبت الطاولة بتاعتي بمسامير، أو القرصة من تحت كده بمسامير علشان طبعا ما ناخدش أي مسامير من فوق. ونبتدي ندي كمان وش صنفرة كده، صنفرة 1200. كده بقى انتقلنا لمرحلة الدهان. وأول حاجة هنبتدي بيها القرصة بتاعتنا كده بالشكل ده. الفيديو ده يبان طويل شوية ولكن يعني خد مني وقت شوية علشان الدهان أنا مش متخصص فيه، وأتمنى إني أكون عملته بشكل صحيح. ولو شايفين أي ملاحظات في الدهان اكتبوها لي، استفاد من خبركم طبعا لو حد عنده خبرة في الدهانات، لأن أنا مش متخصص دهانات خالص. والقرصة بتاعتنا هبتدي أديها وش ورنيش، بس هي طبعا كانت واخدة وش سيلار قبل كده علشان يكون شكلها شفاف. فاستخدمت ورنيش زجاجي وهبتدي أخففه بتنر. طبعا شكل الخشب ظهر جدا بعد الورنيش زي ما حضراتكم شايفين كده.
وهخلص بقى القرصة بتاعتنا ورنيش واسيبها تنشف، وبعدين انتقل بقى للرجول بتاعتنا والشاسيه نفسه وابتدي ادهنه زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. الفكرة بتاعة تنفيذ المنتجات ديت انا بصراحة كنت بفكر فيها من فترة، ولكن طبعا مع غلو الاسعار ديت فقلت ننفذها ان شاء الله لو عجبتكم. وهنا بقى ابتدي اجهز الصبغة بتاعتنا. طبعا زي ما شايفين حطيت مية كده في الكوباية ديت، حطيت الصبغة بتاعتنا، وانا عايز اللون يكون بني محروق بالشكل ده كده، ولقيت ان الدرجة دي مناسبة وهستمر عليها ان شاء الله. والصبغة دي هنستخدمها في الرجول بس، علشان كده حددت بقى النهاية بتاعة الرجول كده بتيب زي ما حضراتكم شايفين كده، علشان ما تدخلش معانا على القوائم بتاعة الشاسيه. وهبتدي بقى ادهن الاربع رجول، طبعا هعدلها كذا وش كده واسيبها تنشف براحتها. تمام كده سبتها لحد ما نشفت تماما، وبصنفرة ناعمة برضو هبتدي اصنفر الرجول تماما. ولو لاحظنا هنا ان الصبغة دخلت على الخشب السويدي كده، فابتدي بقى بالميني كرافت كده وبقرص الصنفرة الصغير اشيلها بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. وبعدين بقى اجهز الستيلر بتاعنا علشان ادي طبقة حماية كاملة للطاولة. وبالفرشة ادهن بقى الطاولة كلها بالشكل ده كده. سامحوني يا جماعة لو في اي اخطاء في الدهانات، لان انا بصراحة ما اعرفش كتير في الدهانات، فدهنت الطاولة بصراحة يعني الى حد ما طلع كويس يعني. طبعا اللون بتاعنا بدأ يظهر اهوت لما حطينا عليه الستيلر. وبعد ما الستيلر نشف بقى تماما هبتدي اصنفر تاني بصنفرة ناعمة برضو. وكده وصلنا خلاص لآخر مرحلة وهي مرحلة الورنيش. هندي بقى للطاولة كلها وش ورنيش كده. زي ما حضراتكم شايفين طبعا الخشب بقى فيه لمعة كده وشكله كويس. تمام كده بقى نخلص مرحلة الورنيش دي ونسيب الطاولة بتاعتنا تنشف تماما، وبعدين نثبت عليها القرصة زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. ببتدي بقى احط 4 قطع قطن كده علشان القرصة بتاعت الطاولة ما تتجرحش.
وابتدي بقى اظبط المسافات بتاعة الرجول كده والشاسيه، وبعدين اربط كام مسمار بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي. طبعا هنا ربطت 4 مسامير بس، وبعدين بقى هزودها فيما بعد. وما حطيتش غيرها كمان علشان لو حبيت بعد كده افك القرصة ديت واصنفرها او اديلها وش ورنيش تاني، يكون سهل ان انا اعمل كده. وطبعا لازم نراعي ان المسامير تكون اقصر من انها تعدي الناحية التانية. واخيرا خلصنا الترابيزة بتاعتنا الحمد لله، وتعالوا نشوفها بقى بعد ما خلصت شكلها هيكون عامل ايه كده. وهسيب الرأي ليكم انتوا تقولوا لي رأيكم ان شاء الله. ويسامحوني لو طولت عليكم في الفيديو ده شوية، ولكن هي خدت مني وقت شوية كده. وبكده يكون وصلنا لنهاية الفيديو ده. أتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك للفيديو وتشترك معنا في القناة لو مش مشترك علشان يوصلك كل جديد. وإن شاء الله أشوفكم فيديو جديد. السلام عليكم.